أمانجو دك سبات راح الجبر نجريو حدا ود سب لخامو خالي ود سب بارع جيرو بقولبتو بنص على بزبزة لبزحات عمتات لا سرحة لكصنح لجبر نجر إذا لبزحات أشحات عمتات لصنحة خزلة ملك على غيره الغصل للو نجر بارنت دولة كبل بزحات سبات أو تاريخ فتنات كيروم يوم بزحات እንደገና لز نجر بارنت دولة مبال انت قالسو هيوتهم سينوم يوم لا تاريخ لدحري تملسنا أو جزء نا روما إمباير كاول نورو سبات كاول الترعيو حدا والكسب كنا العلم ريتنا أو تريس لبهال كابي تولدو العبية ويم تريشان لخوانا نا روما وتادر خوينو دحر مصنحو لا غلادياترنت ويم እንደገና من تهيوتي الخا عبل جبر فيلمات تقالاسو خوينو أو كابوا لبهال كبابي قبل نبره مسلطني اتيو لا سلطنه لحاله اتل نبره خنتات بتاع مثل لخفهم مثل توسنو هامو لا مسلو غلادياترات خوينو لتوسنه نا كشنه اقحو طرح تعاطيقم دحري عمص من العالم لا برخا اتيو لكبابي حدا 120 شح لاخلو خالوت باروت كاول التفلالي كاوتات مزيوم لا تحوسو او سبع حدا قدم لدته كريستوس لامباير روما لهنقطقط سراويت كهنص لخاله والقسب ينيرو از والقسب زي سمو سبارتاكس لا تفالي صوا سبارتاكس دحريو لمصو لبزحات منت حرنتهم لقالسو صره ازي سرعه بارنت منت لقالسو سبات حمر ايا ويم دغنا حملكت تغيرو يوسد بزعبا سبارتاكس بزحات صحفات تصحيفهم يوم بزحات سرحتي نا دوكمنتري سرحتي تاتله تسريحهم يوم او 2010 كساب 2013 عبللو حدا تخطاتالينا تلفزيون فيلم لا قريولو نيرويو سبارتاكس بدنب غيرو يغلصويو لتلنورو نغرات لتلنورو خناتات بدنب غيرو يريو لبحاللو ግን 1960 لتلققه بتعم جروم لخونه كافتم بتعم غزفت لبحالونا فيلم دايركتورات حدا لخونه ود نيويورك ستانلي كوبريك دايركت لغبرو سبارتاكس ليفل كيرك داغلاس هام سبارتاكس خوينو لواسو لورنس اوليفيا مس بيتر يوستينوف خوينوم هام حجست تواسات خوينوم لتواسو جروم فيلميو اذا فيلم زي لتلامرتو يونيفرسال بيكتشرز وصرا حدا لخونه كساب تجزسو ترايو ليفلت بزح لخونه اتاو لا تولو انت خون افت جزا 4 اكاديمي اوارد لك حفز خيلو نيرويو سلام طعنا هبلي كوران تخاتلتي تي بي اس تلفزيون ازي ورقاولينسيو لو معنتي اول قاولينسنا بزعبا زعب 10 شعنت سسال تلاقات سبارتاكس اتبل فيلم لا رأنا تاريخ على رأنا خيد السرارح على رأنا كنصنحنا كعم وداتا مدلاونا مسانا كتصنحوا يقدمكم انا ملاكويا للوم معنتي إذا 10 شعنت سسال للتلاقات بتي بطعم عوي لخونه دايركتور كافتم بطعمي أو تاريخ سينما للترأيو فتر تكاو لبهالو دايركتورات حدا لخونه كافتم جنبار قدم لبهالو عبيت البهال دايركتورات حدا لخونه ستانلي كوبريك دايركتور لجبرا سبارتاكس ستبل فيلم ناكنري إذا إيبيك ناي تاريخ دراما ويم عباينا تاريخ دراما لخونه فيلم تاريخا داسيسنا نملس أو قدما يكفل زمان قدم لدته كريستوس ريبابليك روما أبيد حماقاتي مسنياتاتي سبات أو الوضعات اللو جزا أو اشتقال نمرو بارايو بزوح العلعاقمهم سرحات تكسرحو يقددو حادث سبارتاكس زبهال ود تريس ويم تريشان باريا جن أفتل سرحلو ناي معدن موسي كم للتعززو أي سرحي نابلس لازاز أقاملهم اتوم لسرحوو تأميون كموت يفردلو تأميون كموت معالتنا تغصارلو انتلو جن حدا معالتي حدا لنتيلس باتياتس لبهال بعال هفتن نقادايل روما يري أمو بتزلوا قطعن قراصنتن تغريمو نتباريا سبارتاكس غزي وسدو لا افتناي غلادياتر وي كساب موت لفالمو تفالمت لسلطنولو بيت تمرتو اتيو كم غلادياتر خوينو لكسلطنالو ايو لنتي لسباتياتس لتناي بيت تمرت غلادياتر وي تفالمتي اسلطان لخوانا مارسيلس لبحال اسلطانيو سبارتاكس كتسلطنون تلخا تسفا زلو سلازخوانا متن زلو تمرت طرح امهرو يلو يركبو سبارتاكس اب حدميتي سلسته قدم لدته كريستوس اب تريس ويم بناخزي اصواوعا او بولغاريا لبحال كبابي توليدو حمله عابيه ينغرلو وانا بزعوا سبارتاكس لملكت تاريخ كاب بتعم عوي لخنا ناسنا صحف سبات خونو نا تاريخ سبات بخبر لريو غروم لخنا نا غريكي نا روماي بتعمي عوي لخنا مهور بلوتارك ابل صحفو صحفي ابيان ابل صحفو صحفي مسارته لغبره انت خون ازينا خلت يوم صحفات جن سبارتاكس دحر مماتو دحر 100 عامت لتصحفه بمخانو
ምዃኑ ብዙሓት ልበወለዳዊ ነገራት ሃምለ ተሓዋወስዎ ብጸሓፍቲ ታሪክ ይእመን። ስፓርታከስ ኣብ መጀመርታ ወታደር ሮማ ሃምለ ነበረ፣ ድሓር እንደገና ባርያ ሃምለ ነበረ፣ ድሕሪ ባርነቱ እንደገና ግላዲያተር ኮይኑ ምእንተ ህይወቱ ላተቃለሰ ይነብር ሃምለ ነበረ። ድሓር እንደገና ዓሚፁ ብዙሓት ባሮት ኣኸቲሉ ብጣዕሚ ግሩም ዝኾነ ና ወታደራዊ ስልቲ ኣመራርሓ ሃምለ ርአየ ልንገረሉ ዋላ እኳ ትኾነ ብዛዕባ ህይወቱ ግን ብዙሕ ዝኾኑ ዝርዝር ዝኾኑ ነገራት ስለለ ይፍለጡ። መብዛሕትኡ ነገራት ብዛዕባኡ ልበወለድ ወሳሲካ ልምፅሓፍ ልፊልም ልክጥዕም ገይርዎ እዩ። ኣብ ከይዲ እቲ ናይ ህይወት ፍልሚያ ስልጠናታት ስፓርታከስ ምስ ሓንቲ ናብ ክፍሉ ከተዘናግዖ ተባሂላ ዝተሰደደት ኣይዕምፀክን ኢሉ ዝኣበያ ባርያ ገዛ እንዳ ባትያተስ ኮይና ተገልግል ቫርኒያ ትበሃል ጓል ፍቕራዊ ልመስል ርክብ ይጅምር። ክልቲኦም ንባርነት ስለ ዝቃወሙ ድማ ካብ መጠን ብላዕሊ ብዙሓት መናእስቲ መከራታትን ምፅልእላእን ይበፅሖም። ኣብ መንጎዚ ሓደ መዓልቲ ባትያተስ ሓደ ማርከስ ሊሲኒየስ ክራሰስ ዝበሃል ኣብቲ ግዜ ናይ ዓለም ቁፅሪ ሓደ ሃፍታም ዝነበረ ኣባል ሴኔት ሮም ላብ ገዝኡ ይመፁ። ክራሰስ ኣምባገነን ኮይኑ በይኑ ንሮም ክመርሕ ትልም ዘለዎ ሰብ እዩ። ክራሰስ ኣብ ገዛ ባትያተስ ካብ ዝረኣዮም ባራዩ ንቫርኒያ ይገዝኣ ንመዘናግዒ ንክኾነ ኢሉለ ስፓርታከስን ካልኦት ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ዘለው ተፋለምትን ክሳብ ሞት ክፋለሙ የመቻቹ። ማርከስ ሊሲኒየስ ክራሰስ ኣብ ሮማ እቲ ቁፅሪ ሓደ ሃፍታም ሰብ እዩ ነይሩ። እዚ ማለት እንደገና ኣብ ሙሉእ ዓለም ኣብቲ ግዜ ቁፅሪ ሓደ ሃፍታም እዩ ነይሩ ማለት እዩ። ኣብቲ ግዜ ዝነበሩ ጸሓፍቲ ላብ 200 ሚልዮን ዝኣክል ነይርዎ እዩ ልብሉ እንትኾኑ እዚ ልነበረው ቅርሺ ላብ ናይና ላፍቲ ኸዚ ዘመን ዘለዎ ብዶላር ክትመን ተሎ ከባቢ 20 ቢልዮን ዶላር ልኾን ሃፍቲ ነይርዎ ተባሂሉ ይእመነሉ። ክራሰስ ኣብቲ ግዜ ልነበረ ና ሮማ ወታደር በቲ ና ስፓርታከስ ሰራዊት ተደጋጋሚ ልኾነ ስዕረት ከጋጠሞ ክርኢ ተሎ ምእንተ ሃገረይ ሓዚነ እየ ኢሉ ለቲ ሰራዊት ባዕለይ መልሚለ ሓደሽቲ ሰራዊት ባዕለይ መልሚለ ባዕለይ ኣሰልጢነ ባዕለይ ክፋለሞ ሙሉእ ዕጥቅታት ካብ ባዕለይ ገይረ ሙሉእ ክዕጥቕ ፍቓድ ሃውን ኢሉ ለሴኔት ሮም ኣእሚኑ እዩ ለቲ ሰራዊት መልሚሉ ኣዕጢቑ ኣዳልዩ ምስ ስፓርታከስ ልገጥም። ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ግላዲያተራት ኣብ ካፕዋ ስፓርታከስ ኣብቲ ንምዝንጋዕ ክራሰስ ተባሂሉ ኣብ ዝተኻየደ ፍልሚያ እናተፋለመ ዕጥቁን ትወድቆ እቲ ምስኡ ይገጥም ዝነበረ ድራባ ዝበሃል ኢትዮጵያዊ ባርያ ኣብ ክንድን ስፓርታከስ ምቕታል ብቁጥዐ ነቶም ሮማውያን ተመልከቲ ነቲ ዝሓዞ መሳርሒ ደርቢዩ ጥቃዓት ይኸፍተሎም። ነገር ግን ድራባ ብሓደ ሓላዊ ወይም ጋርድ ኣብ ሕቁኡ ብኹናት ተወጊኡ ብኢድ እቲ ወናኒኡ ክራሰስ ይቕተል። ኣብቲ ዝቕፅል ዕለት ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ፍልሚያ ነገራት ብሰንኪ ተኽስተት ብወጥሪ ኣብ ዝተመልእሉ ግዜ ባትያተስ ንቫርኒያ ናብ ሮም ናብ እንዳ ክራሰስ ይሰዳ። ስፓርታከስ እቲ መሰልጠኒኡ ማርሲለስ ንቫርኒያ ብዛዕባ ዘለዎ ስምዒት ኣልዒሉ ስለ ዝሓጨጮ ተቆጢዑ ይቐትሎ። ተግባር ስፓርታከስ ዝረኣዩ ካልኦት ተፋለምቲ ስዕብዎ እሞ ዓመፅ ተላዒሉ እቶም ካልኦት ባራዩን ሰልጠንቲ ፍልሚያን ንስፓርታከስ ይሕግዝዎ። ባትያተስ እቶም ሓለውቱ ምስቶም ተፋለምቲ ካብ ዝቃለስሉ ገዝኡ ጠፊኡ ናብ ሓደ ገጠር የምልጥ። እቶም ባራዩለ ካብቲ መሰልጠኒ ሰይሮም ይወፁ። ኣብ ሮማ ልነብሩ ባሮት ከምቲ ማንም ሰብ ክግምቶ ልኽእሎ እቲ ልነበርዎ መስካሕክሒ ዝኾነ ኩነታት ላኸፍኦም ህይወት ካብ መጠን ብላዕሊ ላማረረቶም ደጋጊሞም ክዕምፁ ፈተነታት ይገብሩ ነይሮም እዮም። ነገር ግን ሰለስተ ዓበይቲ ዝኾኑ ናይ ዓመፅ ተግባራት ጥራሕ እዮም بوانانت أو تاريخ لفلتو كابزين إذا سبارتاكس لمرحة خوينات إتا مبل سالسيتي خوينات تبهال The Third Servile War تبهال لذا مبل سالسيتي خوينات عمل باروت تبهال لذا خوينات زيا عمل كتب بتعمل جروم لخونا صحفي فلسفي لخونا فولتير كافتم بتعمل عبيت البهالو حاسبتي ويم دغنا تينكرس البهالو سبات حدا لخونا فولتير أف تاريخ إتا بحتاويت فتحاويت لخونا خوينات إذا خوينات زيا يعني رايلو يناجر فولتير بزعوا زاخوينات ولا كو حمزيلو تتراجره نا تاريخ مهوران جن اتوم افت جزا لنورو بسبارتاكس يمرحو لنورو باروت بارنت هم بارنت كاف تاريخ عالم كدمسا سني اويلهم لبارنت لمتراف يخوني علامه ام نيرو زخوينات لكايدلو علامه بنصر للتفلت يخوني يلوم ملسيهو اتوم بارايو كافت زفالملو مسملطو نسبارتاكس مرحيون غيروم شومو سبارتاكس كافت زنبرو طاليان اوصيو نناب عدومن غزاوتومن كسدوم يوسن اتوم بارايون اجرا من قدوم زرخبو اند هفتام انا غحغحون انا زرفون ناي سيلشيا ناي بحر شفاتو ببحر كسكروم زخلوم اخول ገንዘብ እና አከቡን ንቀድሚት ይግስግሱ አው ጉዕዞኦም ለብዙሓት ባራዩ ይሕወስዎም እሞ እቶም ባራዩ በዝሖም ክንድ ክፍለ ሰራዊት ያከል ካፍቶም ናብ ሰዓብቲ ስፓርታከስ ዝተሓወሱ ባራዩ ሓንቲ እታ ናብ እንዳ ክራሰስ እናተወሰደት እንተላ ዘምለጠት ቫርኒያ ትኸውን ካሊ አንቶናይነስ ዝበሃል ብግጥምን ሙዚቃን ዘዘናግዕ ካብ ክራሰስ ዘምለጠ ባርያ ላይ
ይሕወሶም እሞ በትግሮም ግጥመታቱ የዘናግዖም ስፓርታከስ ለዝዓመፅ ዝከልዕል ተሎ ምስ ካልኦት ሃምኡ ግላድያተራት ዝኾኑ 70 ካልኦት ባሮት ለነበሩ ግላድያተራት ብምዃን እንትኾን ኣብቲ ግዜ ዕድሙ 30 ለነበረ ዋላ እኳ ተኾነ ካብ 70,000 እስካዕ 120,000 ለኣክል ሰራዊት ካብ ባሮት ዝተውፃፀአ ሰራዊት ግን ንክመርሕ ክኢሉ ነይሩ እዩ ስፓርታከስ ብዛዕባኡ ብዙሕ ነገራት ዋላ እኳ ዝፍለጥ ተለይነበረ በዓል ሓዳር መንባሩ ግን ይፍለጥ እዩ ፕሉታርክ ከም ዝፅሕፎ እንደገና እታ በዓልቲ ገዝኡ ትንቢት ዝረአያ ወይም ቀፃሊ ዝኾን ነገር እትፈልጥ ወይም ፈላጢት እያ ነይራ ኢሉ ይናገረላ ፕሉታርክ ተወሳኺ ክጽሕፍ ተሎ እንደገና እታ በዓልቲ ገዝኡ ምስ ስፓርታከስ ናሮማ ወታደር ኮይኑ ድሕሪ ምጽንሑ ላባርነት ክሽወጥ ተሎ እሳ ለተሸይጣ ላብ ካልእ ቦታ ተሰዲዳ እያ ኢሉ ይናገር ስፓርታከስ ባርያ ኮይኑ ዋላ እኳ ዝተወሰነ ግዜ ተጸንሐ ጉልቡት ስለዝነበረ ግን እቲ ጉልበቱ ሪኦም ላብ ቤት ትምህርቲ ግላድያተር ኣትዩ ምእንተ ህይወቱ ላተፋለመ ክነብር እዮም ገይሮምዎ ስፓርታከስ ዘይተምሃረ ብምዃኑ ለቶም ባራዩ ክመርሖም ኣይበቅዕ ኢሉ ዓርሱ ይጠራጠር ይኹን እምበር ጎበዝ መራሒ ምዃኑ የመስክር ነቶም ብጣዕሚ ብዙሓት ካብ ተፈላለየ ቦታ ተኣከቡ ሰዓብቱለ ናብ ዓርሶም ዝኻኣሉ ብርቱዓት ጉጅለታት ከፋፊሉ ይውድቦም እታ ምስ ስፓርታከስ ከም ሰበይቱ ዝኾነት ባርኒያ እውን ትጠንስ ሴኔት ሮማ ብተሓይሉ እናጎልበተ ይመጽእ ዘሎ ደው ንከብልዎ ዝተልኣኹ ሰራዊታት ዝደማስስ ዘሎ ስፓርታከስን ሰራዊቱን ዝለዓለ ስጋኣታት ክሓድሮም ይጅምር ዳይሬክተር እዛ ፊልም ልኾነ ስታንሊ ኩብሪክ ብጣዕሚ ግሩማን ልኾኑ ኣብ መንጎ እቲ ብጣዕሚ ልሰልጠነ ብክራሰስ ልምራሕ ናሮማ ሰራዊቲ ኣብ መንጎቶም ካብ ባሮት ልተውፃፅኡ በተለይ ተምሃረ ስፓርታከስ ልመርሖም ና ባሮት ሰራዊቲ ለሎ ኣፈላላይ ብደንብ ገይሩ ለርኢ ግሩማን ልኾኑ ና ኾይናት ምስልታት የርእየና ስታንሊ ኩብሪክ ለዛ ፊልም እዚኣ ክትቀረጽ ተላ ክመርሕ ተሎ ኣብ 30 ዓመቱ ልነበረ እንትኾን ናይዛ ፊልም እዚኣ ዋና ተዋሳኢ ልኾነ ኪርክ ዳግለስ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ካብ ተዋሳእነት ብተወሳኺ ሃም ፕሮዲሰር ኮይኑ ይሰርሕ ስለዝነበረ ሙሉእ ነፃነት ለይተውሃቦ ሙሉእ ነፃነት ለይብሉ እዩ ሰሪሕዋ እሞ ብዙሕ ግዜ ኣብ ከይዲ ተቐረፃታት ይጋጨዩ ምንባሮም ይንገረሉ ስታንሊ ኩብሪክ ሃም ፐርፌክሽኒስት ወይም ፍጹም ልኾነ ትፅቢት ልገብር ዓይነት ሰብ ብምዃኑ እቲ ልሰርሖ ነገራት ደጋጊሙ ላቕረፀ ድገሙ ላበለ ብምስራሕ እዩ ልፍለጥ እሞ ኣብ መብዛሕትኦም ፊልምታቱ ኣብቲ ሰዓት እሱ ግን ሃምኡ ገይሩ ልክሰርሕ ዋላ እኳ ነውሕ ግዜ ወሲዱ ሃምደስትኡ ገይሩ ክሰርሕ ድሌት ዋላ እኳ ተነበሮ እቶም ስቱድዮታት ኾኑ ኪርክ ዳግለስ ለይፈቐድሉ ቀሪዮም ደጋጊሞም ይጋጨዩ ምንባሮም ይንገር እዛ ፊልም እዚኣ ድሕሪ ምስርሑ ስታንሊ ኩብሪክ ዋላ እኳ ወዲ ኒውዮርክ ተኾነ ወዲ ኣሜሪካ ዋላ እኳ ተኾነ ላብ እንግሊዝ ኣምሪሑ ኣብቲ ግዜ ልነበረ ኣብ ኒውዮርክ ልነበረ ገበን ምስፍሕፋሕ ኣፍሪሕዎ ኣስጊእዎ ስድርኡ ሒዙ ላብ እንግሊዝ ኣምሪሑ ኣብኡ ኮይኑ እዩ ኣብ ህይወቱ ሙሉእ ልሰርሖም ፊልምታት ካብ ገዝኡ ብዙሕ ርሕቐት ተለይ ተጓዓዘ ኣብ ከባቢ ገዝኡ ኮይኑ ቀሪጹ መናሕንሕቲ ክራሰስ ዝኾነ ግራከስ እቲ መናሕንሕቱ ክራሰስ ንዝሕምስምስ ሮም ተጠቒሙ ንሰራዊት ሮም ክቆፃፀር እዩ ድልየቱ ኢሉ ይርዳእ እሞ ንዝደው ንምባል ግራከስ ኣብ ኢድ እቲ እሱ ዝናበዮ መንእሰይ ኣባል ቤት ምኽሪ ጁልየስ ቄሳር ክንድል እተኸኣለ ወታደራዊ ስልጣን ይንብር እቲ ከም ክራሰስ ታሕተዋይ መደብሮም ጽሊት ዘይብሉ ጁልየስ ሲዛር ነቲ ናይ ክራሰስ ኣነ ወደባት እየ ዝብል ኣመለኻኽታ ብጌጋ ይርድኦ ግራከስ ንሲዛር ክራሰስ ሸፋቱ ባሕሪ ሲሺልያ ንስፓርታከስ ጥራሕ ካብ ጣልያን ወሰዱልና ኢሉ ቅርሺ ከፊልዎም እዩ ንሮማለ ካብዞም ናይ ባራዩ ሰራዊት ኣናግፈና ኢሉ ስፓርታከስ ከርሕቐሉ ነገራት ኣመቻችዩ እዩ ኢሉ ምስ ነገሮ ሲዛር እዚ ነገር ስለዘየእመኖ ናብ ክራሰስ ብቐጥታ ይምርሕ ኣብዛ ፊልም እዚኣ ጁልየስ ሲዛር ቦታ ተዋሂብዎ ብተዋስኦ ብልተወሰነ መልክዑ ክፋል ተዋሂብዎ ክውከል ተሎ ንርኢ ጁልየስ ሲዛር ዋላ እኳ እዚ ኩናት እዚ ክካየድ ተሎ ኣብ መንጎ ስፓርታከስ ኣብ መንጎ እቲ ብክራሰስ ልምራሕ ሰራዊት እቲ ኩናት ክካየድ ተሎ ገና ወዲ ዒስራታት ዋላ እኳ ተነበረ ላብ ፖለቲካ ይሕወስ ዝነበረ ገና መንእሰይ ዋላ እኳ ተነበረ ድሓር ግን ጁልየስ ቄሳር ለዚ ዕድል እዚ ተጠቒሙ ለዚ ኩናት እዚ ዝኸፈተሉ መንገዲ ተጠቒሙ ላብ ስልጣን ክወፅእ እዩ እሱ ላብ ስልጣን ወፅኡ ዲክታተር ወይ እንደገና ኣምባገነን ሮም ምስ ኾነ ሮማ ካብ ተራ ሪፐብሊክነት ወፅያ ላብ ኢምፓየርነት ክትዓቢ ዓብይ ልኾነ ኣበርክቶ ልገበረ ሰብ እዩ ክራሰስ ካብ ናይ ባዕሉ ቅርሺ መዲቡ ነቶም ናይ ባሕሪ ሸፋቱ ንስፓርታከስ ከየስግርዎ እቶም ናይ ሮም ሰራዊት ብምስጢር ነቶም ዓመፅቲ ባራዩ ካብ ወሰን ግዛት ሮም እናደፍኡ ናብ ሮም ክምልስዎም ይገብር ስፓርታከስ ብክልተ ወገን ስለ ዝተፃወዶ ናብ ባሕሪ ምምላጥ ከይተኸኣሎ ይተርፍ እታ ብሕታዊት መማረፂቱ ናብ ከተማ ሮም መኻድዩ እሞ ናብ ሮም ገጹ ይመርሕ ስፓርታከስ ነታ ከተማና ክወራ እዩ ኢሎም ዝሰግቡ ኣባላት ሴኔት ሮም ንክራሰስ ፍጹም ወታደራዊ ስልጣን ይህብዎ ናይ ሮም ሌጊዮን ለኸበብዎ ስፓርታከስ
نتوم مسؤ زلو بارايو كساب انموت نفالموم يلو يأمنهم سلاز عمصنا عندك سبات مخاننا سلازر انان ابلع لبارنت حاف زي بالعوت امزجيبنا اينا يبلوم كلهم دما نتكساب حزي كاب زغبرو زعبه خوينات يدالو نكتريوا عديمنا ابزلو كنبل بزعوا تاريخ ذا فيلم اذا كبلنا خاز ندغنا بزعوا ذا فيلم ننغاغر سكريبت ذا فيلم هاوارد فاست او 1951 عبل صحافهم مصحف مسارته غيرو دالتون ترامبويو عداليو دالتون ترامبو او 1950 هوليوود بلاك ليست إيرا غزا صليم مزغب هوليوود او لبحال غزا كابل نورو كافتم عبيت البحالو صحافته حدا انتخون مس كومونيست بارتي ركبني كايو مس روسيا ركبني كوميو توهيلهم 10 صحافتي نا فيلم دايركتراتي تواساتي تماريصوم بفلوي بحدا كوميتي تغمغيموم شموم لكتصلم مو دحريو اتوم استوديوتات لكي يقصروهم تغيرو دحر مصنحو لكابي 10 عامات لاكل او هوليوود او امريكا لنورو ستورياتات اساتهم لصحفوا صحفات خونو اساتهم لسرحوهم سرحتات تقبالነት لكسن تغيرو اساتهم لكاب سرح وصا لك خونو لتغبرلو غزا ايو نيرومو افت غزاسو كاب لتغودو سبات حديو دالتون ترامبو دحر 10 عامات يو لزا سكريبت زي دحر مصحفو يو او 1960 شمو تملسو كركب خيلو شمو اب سكرين እንደገና دالتون ترامبو توهيلو كتصحفلو خيلو نزله مخنياتو كيرك داغلاس يونيرو توهيلو بلتوسنا ملكعو يامنلو دالتون ترامبو لزا سكريبت زي كم مصحف اواريسو لكصحف خلت سمونات لاكل وسدلو انتخون ولاكو او كبابي مجمرتا دايركتور ذا فيلم لخون ستانلي كوبريك مسكرك داغلاس مسخالوت او ذا فيلم زي لنور بروديسراتي بمخان ازي نا دالتون ترامبو شمو غيرنا نقربو تالي خوينو جن اتي تملكاتي لكيري إلنا يخيليو لانا لا بحما عملكو كنرأ نخيلينا يلوم ولا كوا فرحم تناورو دحار جن كيرك داغلاس لزنا جارزي بدفرات بعلي اني اخو ويلو لدالتون ترامبو افت سكرين بدالتون ترامبو تتصحفته وهيلو شمو لكوص غيرو ويو ولا كوا كيرك داغلاس شمو افزا فيلم زي لكوص مخنيات تدبره دحار جن مس دالتون ترامبو او لسرحم فيلمتات نا دالتون ترامبو شم لكيهلي غيرو نيرو مخنياتو እንደገና مس كومونيست بارتي ركبني كاتو هايلو لوعلو سلال فرحيو نا روسيا عليت سلازلو إذا فيلم زي بستانلي كوبريك يا دايركت تغيرا ستانلي كوبريك مالت او تاريخ سينما كابل الترايو كافتم بتعامل جزوفان لبهالو دايركترات حدا لخونه فيلمتاتهم لحد حد افيلم عالم كنبر لدل سب كصنعهم جدن كاو لخونو فيلم صراحتي حدا ايو بزحات لخونو حدش لخونو بايتاتات لفيلم صراحتي لخافته دايركتر انت خون ستانلي كوبريك اذا فيلم زي كسرحتلو እንደገና ገና ወድ 30 ዓመት ስለ ለሆነ دحار ولا كو استوديوتات لفرحو لولوم ነገር እሺ ላወሉ ሙሉ ነፃነት ህይወም ለስርሕዋ አይነት ዳይሬክተር ተኾነ አፍት ግዜ ግን ገና ወድ 30 ዓመት ጀማሪ ፊልም ሰራሕ ስለለነበረ እዚ ነፃነት ስለለይነበረ ብዙሕ ግዜ መስክርክ ዳግላስ ኾነ ምስ ስቱዲዮ ዛ ፊልም ላተጋጨ እዩ ሰሪሕዋ ስታንሊ ኩብሪክ አፍት ግዜስቲ ክሳብ 30 ዓመቱ ለማልኦ 4 ፊልምታት ሰሪሑ ልፈልጥ ዋላኳ ተነበረ ብዝ መጠን እዚ ዓውይ ለኾነ ፊልም ግን ሰሪሑ አይፈልጥ ነይሩ 12 ሚሊዮን ዶላር ተዋሂብዎ 10500 لأخلو تواساتي لا مرحيو لذا فيلم زيا صريحوا لا سبين خيدو او كابل نورو وتادرات 8000 سبيناويان وتادرات هامنا روما وتادرات اخدينو لتي ناخوينات مرئتات لقارصه انت خون مس وانا تواساي بروديسري اذا فيلم لخونه كيرك داغلاس እንደገና ካብ ለጋጨይዎም ነገራት ሓደ አፍቲ መጀመርታ እሱ ይኾን ይውልወሎ ፊልም ለከባቢ 30 ደቂቃ ለአከል كيرك داغلاس وانا تواسا ኮይኑ ኮኮብ እዛ ፊልም ኮይኑ ለሃለ ለከባቢ 30 ደቂቃ ለአከል እዛ ፊልም ተጀመራ 30 ደቂቃ ክሳብ ለመልእ ምንም አይነት ንግግር ለከይናገር ገይርዎ ስለለነበረ ከት ገይርዎ ስለለነበረ ግን ላተጋጨዩ نيروميوم دحر ذا فيلم زي خالأي خلتيهم بحدا عيسرحي قد ما ذا فيلم زي أجن أو 10 شعاتي بازس أوف جلوري تبل ستانلي كوبريك بتعمل التفتيت له ناخوينات فيلم بحدا صريحهم نيروميوم ستانلي كوبريك ولا كوا كفتم بتعمل عبيت دايركترات حدا تخونه بدايركتينج جن ولا حنتو أوسكار أي سعري بتعمل من نجاجري كل سو فيلم تاتوريو خلته لمسكرلو كفتم أو تاريخ سينما للترأيو جزء فان دايركترات حدا ستانلي كوبريك ذا فيلم زي عوي
عبي دايركتور خوينو شمو كتكل لجبرتو سرحية دايركتور صحافي سكريبت فوتوغرافري بروديسري كوبريك فيلمتاتو كله نجران بعلو تقصعصيرو بمسرح يلفلت دارجا كلهم فيلمتاتو كم صحفتي ويحد صرت تاريخها للتوارثو انت خونو لأنا اشتن نجرات الهو تخرت فتراتات للتمل أنا كاميرا سرحتي سفيح الخانة بتنك أقل التمل أنا قرص أبوتا مدلاوات مفليتاتو يوم فوتو ملع الخوينو جميرو دحار جنزو قبل فلتم سوات لا تلك فيلمتات كسرح لجمرة كوبريك أب إنجليز كاف جزء بزح كير حقايو مبزحت يوم فيلمتاتو قرصو وديوهم ستانلي كوبريك أب عصر شعنتا سسا شوم مونتي لسرحو قلتش حدا أسبس عادسي عولو الفيلمو بلا رأيو حدش الخانة قدميو ترأيو ليه فلت حدش بايتا لخافتا نا فيجوال إفكت صراحتي مسارت غيرو حانتي نوينو الوسدا نا أكاديمي أوارد ولا كواتا هاليتو خالي أوسكار جن بقلو الوسدو أوسكار جن يولي ستانلي كوبريك أو عصر شعنتا تسعة شعنتي هم قصاصرا أوروباويان كعرفت له آيس وايد شات ليفل أفتقزتي سب حدار لنورو توم كروز مس نيكول كيدمان لواسولو فيلمو سريحو وديو يونيرو نجر جن إتا لسينما لبقعت ويم للتلاقعت فيلم كيرأيو عرفو بمراي تواسو أوزا فيلم زيا كافتم بتعمل عبيت لبهالو نا هوليوود نا كلاسيكال فيلم جزء قبل نورو تواساتي حدا لخونا كيرك داغلاس هام سبارتاكس خوينو يواصلنا كيرك داغلاس أمريكان فيلم انستيتيوت تكال فيلم أمريكا أو نا هوليوود نا كلاسيكال نا فيلم جزء قبل نورو بلوصات تبعتيو تواسات زرزر كوصتلو اما بل 10 شوعات تسرعو ان رخو كيرك داغلاس اوزا فيلم زيا كاب تواسانت بتوسخي بروديسر خوينو لا سريحويو كيرك داغلاس او 10 شعنتا 59 ويليام وايلر دايركت اول غورو بينهار اول الفيلم هام جودا بينهار لبحال هام توانا غص بحر خوينو كواسا ولا كوادل تنبرو نغير ግን ويليام وايلر سلاله يمرصو لچارلتون هيستن سلاله مرصا بو تناديدو لتاريخ سو لمساسل حدا ولق كسب لنا روما إمباير كفالم تلو لاري فيلم كسر حيدل يلو لعلش لهالله لذا مزحف سلال رخبة لذا ناس بارتاكس التملكات مزحف سلال رخبة لتا مزحف الساعة لا فيلم غيرويو كسر حاخيلو كيرك داغلاس بتوكلنيا شمو إيسور دانييلوفيتش كابروساويان سدتنياتات أو أمريكا تولد أو تاريخو لعلي 9 فيلمتات للتواسئة كابدخا سدرا تاريخو بزح أجمريو لعبية انتو خون أصالة عامتو شمو لتكللا فيلم دحر مسرحويو كافتم عبيت تواسئة حادك خون خيلو عصرت البولداتي نا مذكر تحسوتات للو مزحفتي للو كيرك داغلاس أو 10 عن 9 حادقة هليكوبتر دحريو لستروك مسقطمو لما فساوي هيوتو لزنبله انتو خون أقل تشحي إسرائيل نيرو اتي كابنا هوليوود ورك أو زمن عبيت تواسئة حادة لخونا كيرك داغلاس لعرفه كعرفت له ودي حدميتي 3 عامت يونيرو كيرك كافتم لولدهم قلعو تواساتي بروديسراتي لفريا انتو خون كابزيوم ازيو فلوت مايكل داغلاس يو تواسا المخان تا ايه لقبر لخو بهامي ايه خال واسا لبل نجر مفلات قدن يو جن عوي عدل لك اللي كاني اول لبل كيرك أو تاريخه كان منجستات فرنسا إيطاليان بورتغال إسرائيل جرماني جميرو بزحات شلماتات للتوهاون تخون تودا ديروجن أوسكار سعيرو يفلتي ثلاثة جزاجن تحريو نيرويو حدا نايكبرو أوسكار جن توهيبو يو أوزا فيلم زيا أمدرخ خونا أفيلمتات بالصرحهم بتعم عبيت لخونو صراحة لفلت عبي إنجليزاوي دايركتوري تواساي لورنس أوليفيا غويتا لورنس أوليفيا هم كراسس لبحال أفتقزا لنبرا أو روما قصر حاد هفتام لنبرا سواي خوينو يواسألنا خالي بمداي تواسو أوزا فيلم زيا سر بيتر يوستينوف هم باتياتس لبحال لتي سبارتاكس لسلطنا لون لنبرا أو كابوا لنبرا بيت تمرتي تفعلمتي ويم جلادياترات لمرح لنبرا هفتام خوينو يواسلنا بيتر يوستينوف أو لخادو بتعمل مسحق لخونو نججرات بمن نجار لفلت انتو خون بزحات مدرخات خونو نا تلفزيون مدلاوات تعديمو بزحات نججرات لاسمع عوي دايركتور تواسائي صحفي يونيرو بيتر يوستينوف أوزا فيلم زيا هم باتياتس خوينو بلا رأيو تواسو لأكاديمي أوارد بحقاز تواسائي لأكاديمي أوارد تحاريو لوسدا انتو خون أوزا فيلم زيا كاو لوسدو أكاديمي أوارد بتوساخي خالي حادو أوسكار له انيوويو
قرصاتات إذا فيلم زي أبوانا نت أتي نادق قرصاتات ولا كوا أب سبين خيدهم تكايد و دحار بهندي قوت قوتا كوبريك لاب سبين أمريحهم ولا كوا تقرص و أتناوش قرصاتات بمولو جن أو كاليفورنيا يو تخايدو إذن دقنا علامه أتي أفتقزل لنا استوديو حلافي لستانلي كوبريك أنحنا عدنا كنقرص النخل مخانا كنا مسكر إني أنا عوي لخونا فيلم إيبيك لخونا فيلم لا خالو تاقرات لا خادو يوم ببزح لغرصو نيرام إيبيك فيلم أو أمريكا كمرتي خال مخانو كنار إني النايلو سلا حسب يونيرو دحار بزح درات إتنا دقة مرئتات ولا كوبريك أما جمرتها لو روما خيدهم كقرصو حسي وتنورة لابس بين عمريحهم تقرصاتات ككايد تخايلو يو إذا فيلم زياب 19 مستلقات 13 مليون دولار وزيوا للتسرحت أنت تخون 6 مليون دولار كتحفز قيلاني رأيا أفتح عمت الصندقنا لشدشت أكاديمي أورد تحريا 4 كتحفز لخالت أنت تخون كاوز بتوساخي لشدشت جولدن جلوب تحريا عندنا حنت جولدن جلوب كتوسد قيلايا كوران تخطط تي بي اس تلفزيون للو ما عن لنا ورنا بزعوازا 19 للتلقات سبارتاكس تبل بزعباتي منت نصعنت بارايو يلو على سبت عام فلوت الخانة بزعبة سبارتاكس التدهسس فيلم لحزنا لكم مدلاو إذا مثل نيرو أو صالي بخالي فيلم كن الرخوينا للو ما عنتي حنت درب عن قلناكم كن السنابتنا سلام